السلام عليكم، مرحبا بكم كاملين في فيديو جديد. هذه المرة خرجه للصحراء كما كنتم تشوفوا معايا صاحبي انس. Toujours تعرفوني بلي انايا ما نكونش زعما كامل من ولاية واحدة، هو تيبازا 42 وانا 16. مرحبا بكم في تيبازا اي وقت، والله العظيم على العين والراس. هو نحوسكم من داموس حتى تدواوت ان شاء الله. ان شاء الله. خرجه تاعنا هذه المرة وين حتكون؟ تقرت. واش راح بداية المشوار. بداية المشوار تقرت. تقرت ان شاء الله. وين نروحوا واش راح نديروا؟ عندنا حاجة الاولى الحمام. الحمام فاتيني عليه. فاتيني الحمام، قال لك فاتيني على الحمام. هو رايح عرس complet ولا جا الحمام؟ الحمام ايه والله غير العظيم. المهم اللي جديد معنا المرة اللي فاتت، اسمح لي قطعت لك كلام كبير، المرة اللي فاتت راتيت الحمام هذاك واش راتيت وندم. وشوف هما العادات التقاليد تاعهم تاع العرب تاعهم بزاف شابين. اللي جديد معنا في قناة ميساج t'abonner، j'aime، commentaire، partage. راح نصور لهم كلش العشية. خليهم مفاجاة. هيا خلاص تبعوا معنا، ما نقولوا لهمش لازم يتبعونا برك، تبعونا ونوريكم. هيا خلاص هذه المرة جبت لكم واحد معايا شقلال اكثر مني. هيا peace. ماشي انا اللي داير. ما شفنا والو مازال. يجي سبايدر تحت اش عاد لو دار لي عليه اخويا.